كبيره باش غادي تجاوبني انا، وخصني نشوف واحد الاداء راقي. وكنمشي نشوفوه في انغولا وموريتانيا. خصني نشوف مع فراقي اللي دازوا تا هما بجوج وتقصاو تا هما بال deuxième tour، بجوجهم تقصاو من ال deuxième tour بحالنا، بحال عندنا le même niveau حنا. يعني ثلاثه. يعني ما لاعبين مع شي calibre. ثلاثه. وعلاش مشينا اختارينا ال groupe ديال الجزائر؟ الله اعلم، ما عرفتش شنو زعما واش بغينا نقولوا لراسنا الا مشينا ربحنا هادو، زعما حنا راه احسن من الاخرين. وحنا علاش نقارنوا راسنا مع فرقه ضعيفه؟ الجزائر ضعيفه. فهمني اخويا نبيل. فهمتك. فين ندوي معاك انا راه هادشي ما بقاش ولا غيسطيني. بحال كنبعدوا شويه على الكره. ولينا تنبعدوا على الكره. نبيل، برافو عليك، صاحبي، بلا ما تدخلني في شي حوايج اخرى ورمضان كريم. رمضان كريم، بارك عليك. يلا راه فاطري في السبيت حنا اليوم. فاطري في السبيت. شكرا سعيد. شكرا خويا نبيل، شكرا خويا حمزه، اشرف العشرين، نموتوا عليكم. عندك شو ودن، بارك عليك. سعيد هذا الفكر ولا كيجي بحال شي سيجار ديال والله الا عييت. ديال الروز مع لا تقضي عليا مع رمضان. الكفته. لا تقضي عليا رمضان. كيبان كتبان لا فيك. تقضي عليا. انت قبل رمضان كنتي نقضي عليك زعما. سير سير الفقيه سير. خويا حمزه، شكرا. شكرا نبيل، شكرا سعيد، مولاي اشرف، الاخوان سمحوا لينا في هذا رمضان هذايا بدينا تنغوتوا شويه، تحمسنا. لا عادي عادي. كي جاتكم الطاقيه؟ مزيان والله، البلي خاصك تكحل عينيك. بدرهم من قطر، شريتي بدرهم في قطر والله الا. والله العظيم شي درهم. اشهار هذا ديال ديال الهلو. ديال السودان. والله الا لا. السودان الجديد. اشهار ديال النيل هذا. كاين الله ديال النيل. يهنينا. يلا كيبغي يركب ديك الفلوكه ياك. وكاين زعما كاين اسوان يا أسوان. شكرا سعيد، شكرا خويا حمزه العشران. فطوركم، لا غيكونوا كيتسحروا دابا باش تتلحب على 11. ان شاء الله. سحوركم مبروك ونتلاقاو ان شاء الله.